هذا عفش، هذا عفش بيت، هذا منشار، هذا منشار معروف، هاي صينية المنشار، هذا عفش بيت، هذا خشب، هذا صاروخ، هذا بتدفن لإسرائيل صاروخ، هذا مش فاهم أنا مش فاهم ايش اللي بيصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. تمام ضمننا احنا. اكثر واحد في رقبته 15 عيلة هنا في رقبة أنا، بدهم يعيشوا، من وين يعيشوا؟ من وين يعيشوا هذول؟ دمرونا. نقف الآن وسط عدد من المصانع المدنية للبلاستيك وأدوات الاستخدام المدنية للمنازل من الجانب الصهيوني بالأمس وتدمير هذه المنشأة. فلا يزال الاحتلال الصهيوني يواصل عدوانه على أبناء شعبنا ويكرس آلة حربه للقتل والدمار أمام مرأى ومسمع العالم. إن العدوان الصهيوني على قطاع غزة والذي طال مستشفى للأطفال ومسجداً ومركزاً لذوي الاحتياجات الخاصة ومدارس ومراكز صناعية ورياضية ليروع الآمنين في منازلهم ويلحق أضراراً جسيمة لهو استمرار لمسلسل الإجرام الذي يمارسه ضد أبناء شعبنا الفلسطيني منذ عام 48 وحتى هذه اللحظة. لا اعتراف ولا صلح مع هذا الاحتلال المجرم، وأن الخيار الاستراتيجي للجم هذه العقلية الإجرامية الصهيونية هو خيار المقاومة وتصحيح بوصلة القضية الفلسطينية نحو تحرير الأرض، كل الأرض.